بسم الله الرحمن الرحيم ألف لامين تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ومن الناس من يشتري لهو الحديث يضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آيات معه لا مستكبرا كأن لم يسمعها كان في أدنيه وقرى فبشره بعذاب أليم إن الذين آمنوا بالصالحات لهم جنات نعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسيا تريد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر الله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال القمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالدين حملة وهنا على وهن وفصاله في عامين وإن يشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي برجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تكن إفطال حبة من خرجل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أضم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصفظ على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعد قدك للناس ولا تمشي في الأرض مراحا إن الله لا يحب كل مختار فخور وقصد في مشيك واقضد من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحميم ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأستغى عليكم نعمه ظاهرة وباقلة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه أباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعضوة الوثقى وإلى الله عاقبة نور ومن كفر فلا يعزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غلير ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميب ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سبيع بصير ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجر سما وأن الله بما تعملون خبير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العري الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله يريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا وشيهم موج كالدلل دعاوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البدل فبنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور يا أيها ستقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود وجاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدوم وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير